في سنة 1987 وتحديدا يوم الخميس زي الساعة 4 عصر جو مجموعة من المواطنين لقسم شرطة الخرطوم شمال اللي كان معروف باسم المديرية في الوقت داك. المهم تقدموا المواطنين ببلاغ فقدان لرجال الشرطة وقالوا لهم إنهم فقدوا قريبهم اللي كان شايل كمية من القروش في فندق أراك. فندق أراك بقع في قلب العاصمة الخرطوم واللي كانت قبلة لزوار البلاد، وبيعتبر فندق أراك من معالم الخرطوم المشهورة خصوصا بعد أحداث قصتنا. الفندق مملوك لأسرة مالك، الأسرة الشهيرة في مجال إدارة المال والأعمال، وحتى اسم أراك يعتبر اسم تجاري لمجموعة الأغذية والمشروبات اللي كانت عندها ترخيص عالمي بإنتاج أشهر مشروب في الوقت داك واللي كان البيبسي كولا. الناس اللي فتحوا البلاغ في قسم الشرطة كانوا معروفين عن رجال الشرطة بأنهم تجار عملة، واللي كانوا مشهورين بتواجدهم في السوق العربي خصوصا في المنطقة اللي بقع فيها الفندق. بس رغم كده رجال الشرطة في بلاغات التغيب ما كانوا بيتعاملوا مع البلاغ من ساعاته الأولى، خصوصا إذا كان الغايب إنسان بالغ وعاقل. بترجح الشرطة دائما إنه الغايب ممكن يرجع في أي وقت، فعشان كده طلبوا من المبلغين إنهم يراجعوا الأهل والأصدقاء ويحاولوا يسألوا عنه، وفعلا طلعوا وعملوا كده. بس اليوم الثاني والكان يوم الجمعة رجعوا نفس الناس وأكدوا إنه قريبهم ما له أي أثر في أي مكان. وهنا بدأت الشرطة تتعامل مع بلاغ الفقدان وبدأت التحريات، ورجال الشرطة ما كانوا عارفين إنهم قدام أغرب وأشهر قضية حصلت في السودان في الوقت داك. فتابعوا معايا القصة عشان نعرف تفاصيل الجريمة دي. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف خلق الله أجمعين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم. أنا عزو من عنقريب الحكابي. يوم السبت يعني بعد يوم من رجوع أصحاب البلاغ كان قسم الشرطة عبارة عن خلية نحل من الحركة. في اليوم ده اتقدم مسؤول الأمن في فندق أراك لقسم الشرطة وبلغهم بانبعاث ريحة كريهة من داخل الفندق. الريحة كانت ريحة كريهة جدا وما كانوا قادرين يحددوا مصدر الريحة بالضبط، وكل اللي كانوا عارفينه إنها جاية من الطوابق العليا للفندق. هنا اتحركوا رجال الشرطة والمباحث في أسرع وقت، خصوصا إنهم كان قدامهم بلاغ فقدان لشخص مفقود، وفي ناس بتقول إنهم شافوه داخل الفندق. قوة رجال الشرطة كانت كبيرة جدا نوعا ما، لأنه في وقت البلاغ ده كان في مجموعة من طلبة كلية الشرطة في دورة تدريبية. فالمهم وصلوا رجال الشرطة الفندق وبدأوا عملية التفتيش بحذر، خصوصا إنه كان ظاهر لرجال الشرطة إنه الريحة ريحة تحلل لجثة بشرية. وبالتفتيش أول حاجة لاحظوا لها رجال الشرطة إنه الطابق الأول والطابق الثاني فيه نزلاء، وباقي الطوابق كانت شبه مهجورة. والملاحظة الثانية كانت ديكور الفندق، خصوصا من ناحية الألوان. كان كل طابق بيتميز بلون معين، كان مثلا في لون للحياط ولون للموكيت وحتى ملايات السراير في قصتنا. المهم رغم انه الريحة كانت ظاهرة انها جاية من الطوابق الفوق، لكن رجال الشرطة كان لازم يفتشوا كل الطوابق في الفندق. والحاجة دي فعلا ساعدت رجال الشرطة، لانهم في واحدة من الغرف اللي كانت في الطابق الثاني، وتحديدا كانت الغرفة اللي فيها ادوات النظافة، الشرطة لقت عدد من الملايات اللي كانت بتتفرج في سراير الفندق وكلها كانت مليانة دم. فقاموا رجال الشرطة بتحريزة وواصلوا بحثهم لحد ما وصلوا لواحدة من الغرف كانت في الطابق الثالث، وزي ما قلت لكم في بداية القصة إنها ما كانت غرف مسكونة. المهم في الغرفة كان في دولاب وحاجات بسيطة، ورجال الشرطة عرفوا بعد كده إنه إدارة الفندق كل ما ينقص أساس من غرفة كانوا بياخدوا من الغرف الفاضية. المهم أول ما فتحت الشرطة الدولاب لقوا قدامهم جثة ملفوفة ببطانية ومن جوا كانت ملفوفة بملايات، وبعد الكشف عنها اتضحت إنها لنفس الشخص المفقود واللي كان تاجر العملة. فهنا استدعوا رجال الشرطة الأدلة الجنائية عشان يفحصوا مسرح الحادث ويرفعوا البصمات، وبعدها تم نقل الجثة للمشرحة عشان يتم تشريحها. وواصلوا رجال الشرطة في عملية البحث والتحريات اللي كانت شاملة لكل النزلاء والموظفين وعمال الفندق وكمان تجار العملة وحتى معتادين الإجرام اللي كانوا متواجدين في المنطقة في الوقت ده وفي المشرحة. ولما الطبيب الشرعي بدأ في تشريح الجثة حصلت حاجة غريبة جدا جدا. الطبيب اكتشف انه في نصل سكين داخل بطن الضحية مستغرة في عظام السلسلة الفقرية للضحية، يعني وكأنه من قوة الطعن السكينة اخترقت البطن وثبتت في عظام السلسلة الفقرية للضحية. فلما الجاني حاول انه يطلع السكينة طلع معاه المقبض بس.
المهم ذكر الطبيب الشرعي المعلومة دي لرجال الشرطة، وقالوا بعد كده إنه وحشية الجريمة دي خلت جواهم دافع قوي جدا جدا إنهم يجيبوا المجرم مهما حصل. وفعلا واصلوا رجال الشرطة تحريات، وخصوصا إنه الموضوع بدأ يتحول لموضوع رأي عام وكل الناس بدأت تتكلم عنه. بعد التحريات وجهوا موظفين الفندق أنظار المحققين اتجاه شاب كان نزيل في الفندق، وكان بيقابل بيت دايما في الكافيه التابع للفندق. في نفس الوقت ده جات معلومة من تجار العملة إنه قبل الجريمة في شاب جاهم عشان يبيع لهم عملات أجنبية، لكن ما يتفقوا معاه. وكمان قالوا لرجال الشرطة إنهم أدوا المرحوم 14,000 جنيه والكانت قيمتها عالية في الزمن داك عشان يكمل بيها بيعة، بس ما كانوا متأكدين إذا البيعة كانت جوا الفندق أو كانت برا. وفي نفس الوقت ده وصلت معلومة كمان لرجال الشرطة إنه في مجموعة من البنات كانوا بيترددوا على الكافيه التابع للفندق، بس ما كانت معلومة غريبة، خصوصا إنه الفترة دي كانت المنطقة مزدحمة برواد الأعمال والصحفيين وتجار العملة، وطبعا غير الناس اللي بتجي تشتري وتبيع في العملة. لكن رغم كده المحققين كانوا ممكن يمشوا وراء أي خيط أو معلومة تقودهم للمجرم. فهنا المحققين بقوا قدام اتجاهين، اتجاه البنات اللي بيترددوا على الكافيه واتجاه الشاب والبنت اللي قالوهم موظفين الفندق. فقسموا نفسهم لأتيام وتحركوا، وفعلا بعدها كان في كمية من البنات المترددين على الكافيه في الوقت داك في قسم الشرطة بغرض التحري. التيم الثاني قدر يجمع معلومات عن الشاب المشتبه به، وقال إنه اسمه رامي ساكن في واحدة من المدن اللي بتقع في وسط السودان. المهم الشاب ده من أسرة شهيرة اشتهرت بالعلم، والأسرة دي كان فيها معلمين أجلاء قدموا كتير جدا في مجال التعليم. رجال المباحث قالوا إنه والد رامي استقبلهم بكل ترحاب رغم إحساسه بإنه في حاجة كانت حاصلة، ولما سألوه عن ولده حسوا كأنه كان في خلاف أو مشكلة بينه. لكن قال لهم والد رامي إنه ولده قبلوه في جامعة القاهرة فرع الخرطوم، ودي جامعة النيلين حاليا. المهم قال لهم إنه الولد اتقبل في الجامعة بعد المنحة والدرجات اللي كانت بتقدمها الحكومة لأبناء المعلمين، لكن الشاب رفض إنه يدرس في السودان وأصر إنه يمشي يقرأ في الهند. وفعلا سافر الهند وقدر إنه يجيب معاه قبول في واحدة من الجامعات الهندية له هو ولخطيبته. خطيبته دي كانت بنت عمه وكانت يتيمة وكان مربيها والده نفسه. المهم بعد الكلام مع والده الشرطة اتأكدت إنه في خلاف بين الشاب وأسرته، وحسب الحس الأمني لرجال الشرطة شافوا إنه الشاب هو المتهم في الجريمة، وإنه الدافع كان سرقة القروش، ودي الحاجة الوحيدة اللي كانت مفقودة من الضحية. المهم بعد البحث في المنطقة اتأكدوا رجال الشرطة إنه الشاب ما له أي أثر في المكان، فبلغوا رجال الشرطة اللي كانوا في الخرطوم بالمعلومة دي. المهم بعد ما رجال الشرطة جمعوا كل المعلومات دي طلعت أوامر من غرفة القيادة، اتحركت بعدها مجموعة من الأتيام. تيم بدأ بعملية بحث وتحري لوكالات السفر والسياحة ما كانت كثيرة في الوقت داك. تيم تاني مشى على موقع الخطوط الجوية الخليجية وبدأ بحث عن الشاب والفتى وكان معاهم صورة لهم. تيم ثالث من رجال المباحث داهموا بيت اشتبهوا إنه المجرم يكون مقيم فيه. البيت كان في بحر شارع الإنقاذ. المهم وصلوا رجال المباحث لمكان البيت وهم متخفين. بعد تأمين المنطقة اتحرك واحد من الضباط ودق باب البيت، ولما فتحوا للباب وبدون ما يصير الشكوك سأل الضابط عن رامي، والقالوا له الناس اللي فتحوا الباب إنه رامي طلع قبل شوية ومشى الدكان. وهنا بدوا ينتشروا رجال المباحث في الحي وتحديدا الدكاكين اللي كانت قريبة من البيت، وفجأة يلاقوا المشتبه به قدامهم حسب الأوصاف والصورة اللي كانت معاهم، وبدون ما يحس بأي حاجة كانوا رجال المباحث محاوطينه، وبدون أي مقاومة تم القبض عليه وساقوه للقسم. ظروف القضية كانت مختلفة، والشرطة ما كانت عندها إلا أدلة ظرفية، بس الشرطة كانت عندها قادة متمرسين جدا جدا في العمل الجنائي. المهم بسؤال المتهم أنكر إنه له أي علاقة بالجريمة، بس هنا الشرطة واجهته بالمعلومات اللي عندها، وهنا انهار واعترف بكل حاجة. رامي قال إنه استدرج تاجر العملة وقال له إنه عاوز يبيع عملات أجنبية، وده كان بعد ما مشى لكم واحد من التجار وما يتفق معاهم، وده كان نفس الكلام اللي قالوه تجار العملة. بعدها ساق رامي تاجر العملة لغرفته في الطابق الثاني، وأول ما دخل التاجر المسكين قدر رامي إنه يغدره وطعن المرحوم طعنة قوية جدا جدا لدرجة إنه السكينة فضلت داخل جسم المرحوم لما رامي حاول إنه يجرها تاني.
بعد كده أخذ القروش ولف الجثة بالملايات اللي كانت في السرير، وبعد كده لفاها بالبطانية وانتظر في الغرفة مع الجثة لحد ما الحركة في الفندق قلت، وبعدها نقل الجثة لواحدة من الغرف في الطابق الثالث ودخلها جوا الدولاب وقفل عليها. بعدها رجع غرفته وحاول انه ينظف الغرفة ويمحي آثار الجريمة. تم اتخاذ كافة الإجراءات وسجلت الشرطة اعتراف للمتهم، ورجع ومثل الجريمة وتحول للمحاكمة واتحكم عليه بالإعدام بعد ما رفضوا أولياء الدم العفو وطالبوا بالقصاص. ربنا يرحم موتانا وموت جميع المسلمين. حاجة بسيطة للتوضيح، الفندق ما أعتقد أنه يتقفل بأمر من السلطات، لأن حسب المعلومات وقبل ارتكاب الجريمة في الفندق ملاك الفندق شكلهم كانوا واخدين قرار إغلاق الفندق لأسباب اقتصادية أو يمكن غير، ويمكن الطوابق اللي كانت فاضية دليل على الحاجة دي. بس نقدر نقول إنه الجريمة سرعت قرار الإغلاق، ومن يوم الفندق فضل مقفول لأكثر من 39 سنة. ولهنا أنا أكون وصلت معاكم لنهاية الحلقة، فلو وصلت معي لحد هنا ما تنسى إنك تعمل إعجاب بالفيديو، تشترك معي في القناة، دعم وتشجيع منك عشان أواصل. لحد ما ألقاكم في قصة جديدة، أبقوا عافية.